السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. رجعنا وياكم فيديو جديد. طبعا شباب، واسف على التنزيل اليومي لان ما جاي انزل، فطبعا رجعنا وياكم بفيديو جديد يا عسل. طبعا هذا كوكتيلنا الاليف مربينه، والله العظيم اصطناعي، لا تعضيه. اصعد ها شباب، سلم سلم عليهم، سلم سلم. باعوا شلون واقف شباب. طبعا عندنا طيور مصلاويات، يلي يحب الطيور، يحب الطيور عوفي، اللي يحب الطيور زين مصلاويات زنيشي ما مخرجات من المحمية. الزوج ب20، اللي يريد اذا شلع ب15. الاستفسار تعال خاص. ذاك فرخين، هذا فرخين. طبعا شباب تعالوا ننظف ونحط اكل، نجيب اكل. ابقى هنا. هذا طبعا ابن خالتي يا ولد. بس ما فارغ، ابقى هنا وخر. طبعا هنا شباب عندنا ذني جبناهن جدد، خبصن ذن، يعني والله نسيت اسمهن، البارحة كنت الفظه وهسه نسيت. على كل حطينا اكيد نافورة ما بيها ماي، طبعا نجي نترسها. شو تسوين هنا؟ شو تسوين؟ تفترين روحي بيضي. شباب السمنان مالتنا هذا كل ما اريد اكل واحد يقوم يسوي بارمونة، يعني يكفر بالها ويقول هكر. كل ما اريد اكله. على كل طبعا بعض الاحيان سوينا ذاك البيت الخشب، باعوا خلينا على الحديد. والله ونعاين بالكاميرات شوف لك بلبل طاب بيها ويطلع بالعشوشه ياخذ العشاء. والله ردنا نكضه ونطيره، قلنا بعد هو فلش بالبيوت. والله كل ما هاي اجوع شو اقول بقلبي على هذا الكوكتيل صورت لكم، اقول اروح لامي اقول لها سوي لنا كنتاكي وعالي. طبعا هنا ترست يا ولد، نعوفها صار هوا، جو حار يقتل. طبعا شباب فيديو ما راح خليه يطول، راح انهيه. تمام شباب، واذا حبيتوا المقطع كملوه للاخير وحطوا لايك واشتراك على مود تزداد المجموعة مالتنا مال المشتركين. ومع السلامة، goodbye.